السلام عليكم. اليوم جيت باش نهضر على اسماء بيوتي، وهاد المرة انا اللي اختاريت انني نهضر عليها، ما خديتش زعما la plupart ديال les commentaires وصافي. يلا بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو. اسماء من مواليد 1992، تزادت وكبرت في مدينة مكناس. ماماها من مدينة الخميسات وباها مكناسي. عاشت طفولة عادية بحال كاع البنات، وما كانش عندها مع القرايه، وقررت دير الحلاقة والتجميل وتفوقات وخدات الدبلوم ديالها. من بعد غادي تحول هي والام ديالها لمدينة الخميسات، وغادي تبدا تخدم في واحد الصالون اللي غادي دير علاقة مع ولد مول الشي اللي سميتو احمد، وغادي يتزوجوا. لكن والدين احمد ما كانوش راضيين بهذا الزواج حيتاش كانوا صغارين، هي كان في عمرها 17 وحمد 23. لكن غادي يكملوا مع بعضياتهم وغادي يرزقهم ربي بثلاثة البنيتات الله يخليهم ليها. في الاول كانت ساكنة مع والدين راجلها، لكن قوة المشاكل غادي تتحول وغادي تولي ساكنة في بيت واحد، وحتى الكوزينة كانت كتشاركها مع جوج الجيران اخرين. هذه هي la chambre ديالي اللي كانت وهنايا كنعقل الكوزينة كنا كنتشاركوا فيها حنا كاملين، كنا جوج ديال الناس اخرين والكوزينه كنا كنتشاركوا كنطيبوا عرفتي. هنا فين اسماء جاتها الفكرة انها تبدا في يوتيوب سنة 2017، كدير فيديوهات ديال الروتين اليومي وكتوري المتتبعين اليوميات ديالها وحتى الفيديوهات ديال الضحك. من بعد طراو ليها المشاكل مع ام راجلها واللي خرجوا كيتردوا في فيديوهات، وهنا تعرفات اسماء ولاو الناس عاجبينهم هاد الدباز، ووحده اخرين كيردوا الاتهام لاسماء وكيقولوا ليها حشومه عليك. من بعد ما طول الخصام كتحط اسماء في 2022 فيديو اللي فيه ام واب الزوج ديالها وكتقول باللي تصالحوا فيه وصافي. هنايا اسماء بداو الفلوس كيبانوا عليها والناس لاحظوا هاد الشيء، وحتى انها بينات من بعد باللي شرات طوموبيل واعرة، وكتقول وهي راكبه فيها باللي كانت كتركب غير في الطوبيس ودابا سهل عليهم الله. وهنا خرج عاود اب احمد وقال باللي كذوب، وهنا تقسموا الجمهور لنصفين، النصف الاول اللي كيقولوا كينتقد اسماء وراجلها، والنصف الاخر اللي كينتقد الاب اللي كيشوه السمعة ديال ولده. بدا اسماء وراجلها الحياة ديالهم كتيسر، وغادي يحلوا الصالون ديالهم، ومن بعد غادي يبداو يتحولوا من دار لدار، حتى في هاد الاخيرة يوليو ساكنين في فيلا. والحفلات الفريع اللي ولات كدير والمشروع اللي دارت ديال القهوه، لكن راجلها سد ليها القهوة حيتاش قال لك بنادم تبعهم وتماره وال projet صعيب. ودابا نخليكم نتوما تقولوا لي كيف كتجيكم اسماء، وشنو بان لكم في النجاحات اللي ولات كدير، وشكون المؤثر او المؤثرة اللي تبغيو نهضر عليهم في الفيديو الجاي. بسلام عليكم.